السلام عليكم. Donc هنا رانا في وهران، plus exactement في واسمها البلاصة هذه؟ فرنانفيل. فرنانفيل، voilà. Donc في وهران درنا montage cabine de douche accordéon هايدك. Donc دوك تشوفوا l'espace اللي تربحوه في. Donc هذا c'est un produit italien 100% PVC و accordéon. Donc هذا beaucoup plus c'est gagner de l'espace. دوك تشوفوا à peu près l'espace اللي تربحوه. Donc نفتحوها، افتحها تشوف، افتحها. دوك يفتحها تشوفوا l'espace اللي يبقى. Voilà، شوفوا هذا كاع l'espace تاع l'accès. Donc هذا هو l'avantage. لو كان دير porte donc coulissante ولا تولي la moitié هذه كاع تروح، donc elle sera fixe ومنا l'ouverture غير هنا. Mais كي دير l'accordéon شوفوا l'ouverture منا حتى لهنا. Donc هذه فيكسيناها في les côtés ودرنا لها السيليكون من التحت وجوانتينا كيف كيف السيليكون في les côtés. عاود غلقها تشوف. Voilà، donc نشوفوا ال commentaire تاع السيد واش يقول، واش رايك؟ Donc premièrement واش شفت في les vidéos واش شفت في les photos، est-ce que c'est la même chose؟ C'est la réalité, c'est la même chose. Voilà. Secondo, le produit il est vraiment formidable. ايوا. Travail facile. Voilà. يعطيكم الصحة. Bien fini. Très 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 bien. والوقت؟ الوقت c'est vrai. على 8 تاع الصباح في وهران. Exactement. À l'heure. Voilà، بصحتك. بصحتك، وانت عجبتك وليدي؟ عجبتني. عجبتك الصح، ماشي قول direct عجبتك ولا ما عجبتك؟ عجبتني. واه صح. بصحتكم. Voilà، donc كي تحبوا تشوفوا d'autres vidéos دخلوا la chaîne YouTube BS PVC et décoration ولا la page Facebook BS PVC et décoration. ال siège تاعنا جاي في العاشور، ال numéro تاعنا 07 70 03 25 21 ولا 07 70 03 25 19. باش نبريسيزي برك هذا ما دارش درجه من التحت، mais toujours l'accès، donc الماء ما يخرجش. وكي تحبوا ديروا درجه تقدروا ديروا درجه، donc من الطرف للطرف à peu près بين 5 حتى ل 15 سنتيمتر كيما حبيتوا ديروها باش تربحوا شوية في la hauteur. Voilà، السلام عليكم.